السلام عليكم خوتي، نهاركم مبروك، ساعتكم سعيده. اليوم الاخوان جيت نهضر على واحد الموضوع اللي بزاف الاخوان والاخوات اللي تيفكروا بواحد التفكير اللي هو ايجابي بزاف وتيحلموا بزاف وتيسحب لهم واش كوريا توصل تما غيستقبلوك بالحليب والتمر وغيفرشوا لك الزرابي وغادي يخدموك من نهارك ولا غادي تبقى تصب الشتا في الصباح بالفلوس ولا ما عرفتش. اخوتي، هاد الايام شحال من واحد اخوتي تيهضر معايا ولا كيهضر معايا سميتو، تيقول لي: اخويا راه غادي نجي وغادي نرجع وغادي كذا وهادي وما كاين ما يدار وهادي وكوريا ما فيهاش واخوتي تكرفاس وكادي. اسمع اخويا، اسمع اختي، من هذا المنبر هذا تنقول لك كوريا ماشي جنه. راه قلتها لكم في واحد la vidéo ات السابقين. خويا، اختي، كوريا الا بغيتي تخدم، بغيتي تضرب تماره، بغيتي تعري على كتافك، بغيتي تجاهد وتقاوم، كوريا ديال الخدمة فقط. كوريا ديال الخدمه. بغيتي تخدم اخويا، بغيتي تخدمي اختي، تعريو على كتافكم، تبينوا، غتمشيو لديك البلاد. اما باش تبقى تحلم في الدار وتبقى تخطط وتفكر وتفصل وتخيط بوحدك وتبقى تقول هذا العام غنجمع 16 مليون، العام الجاي 20 مليون، غنمشي وغنلقى خدمة هي الاولى، هادشي حيدو من عقلك. الواقع مر. الا بغيت تمشي اخويا تما، اختي، تصبروا، تعريو على كتافكم، ضربوا تماره ديال بصح. باش تمشيو تما وصحابكم غتزوجوا بوحده ولا غتزوجي بواحد غيعيشك في الرفاهية ويعيشك في البانون. غتمشي لتما اختي، غتمشي لتما خويا، غتضرب تماره، غتعري على كتافك وتخدم. فهمتوني؟ الناس كيمشيو لتما، تيجلسوا، تيبداو يخسروا ديك الريالات، كيتحنسروا، تيبقاو يقولوا لديورهم صيفطوا لينا، راه كذا، راه ما كاين ما يدار. واش انت جالس في اوتيل ولا جالس في ربعة الحيوط مخبي وسطهم، واش كتسنى شي واحد يجي يقول لك اجي تخدم ولا تسنى شي واحد يقول لك خدمه؟ راه ما يمكنش. انوض اصاحبي شقا، انوض قلب. الصباح ما نعش انايا، 7:30 الصباح، 8 نكون prêt، لابس حويجاتي، ندور نقلب، نمشي للمكاتب، نمشي للقهاوي فين تيكونوا العرب، نريح، نطلق ودنيه، نضيع معاهم واحد الساعه. بان لي ما منهم والو، واخا ما يكونوش يعرفوني، نجلس في جنبهم ونطلق ودني. شحال من واحد تيجي تما عربي قديم، تيقول له ال patron ديالو خصني ثلاثه، خصني اربعة الدراري. الا كنتي انت حاضر تما وفي البلاصة وفي ديك الوقيته، راه مني انا وجبت. انا شحال من مرة كندير الدراري، اقسم لكم بالله، ماشي انا، عدد مني. تنجي ال patron تيقول لي خصني ثلاثة الدراري، اربعه، تنهزهم كنديهم معايا. فهمتوني؟ بلا ما ينوض يقلب يشقى. راه ضروري تحنسر ايامات الاولى، ضروري تكرفس ايامات الاولى، ضروري تعذب ايامات الاولى، ضروري تقهر ايامات الاولى. راه ما يمكنش تجي وغادي تلقى كلشي موجود. ولهذا خويا، اختي، من هذا المنبر هذا تنقول لكم اللي فنيان واللي كتافو باردين وما تيخدمش هنا في المغرب وما قادش على راسو وما قادش على المسؤوليه، بلا ما يرزي والديه ويرزي راسو ويضيع وقته ويخسر ديك الفلوس على الخاوي. كوريا راه ماشي ديال الفنيانين، كوريا ديال الناس اللي باغا تخدم، الناس اللي عندها طموح، الناس اللي عندها النفس، الناس اللي كتفكر شنو داز عليها في المغرب، الناس اللي باغا تصوفا، الناس اللي باغا تقاتل، باغا توصل، الناس اللي باغا تنقذ والديها، الناس اللي باغا. ماشي غتبقى تقول لي انا هنايا غنمشي غنلقى خدمة في بيرو ولا غادي نلقى خدمة نبقى نسير شركة ولا داكشي. حيدو من عقلك. تما. وبالنسبة للناس اللي كيضربوا تماره تما، تيقول لي: خويا عبد اللطيف، راه تماره وراه تقهرت. ولا خويا غتقهر، راه هما براسهم كيتقهروا. واش ما كتشوفهمش هما كيضربوا les vitamines و les protéines باش يقاوموا، باش يضربوا تماره؟ وتا انت خويا دير بحالهم اصاحبي، حتى انت كنت ذكي. شوفهم كيفاش كيديروا. غنمشي لل pharmacien وغناخذ ثاني واحد 300 درهم ديال les produits ديال les protéines ونحطهم حدايا. حتى انايا غنبقى نفيق الصباح نضرب واحد غلاقه ديال ال sirop ديال الفيتامين ديال البروتين ولا كاينه ولا هادي، بحال العود ونصبر. العام الاول راه الوقت كطير، راه الساعة ما كتوقفش على داك النهار ولا داك الشهر اللي انت خدام فيه. الساعة راه الساعة دايره، الساعة غير توقيت داير، الساعة تدور. ولكن لا صبرتي غتوصل، لا صبرتي غتوصل اللي بغيتي. واش انت صاحبي جالس وسط بعض الحيوطه وشاد التليفون كتقول ما كاين ما يدار ورا كوريا ورا خدمت هنا؟ وخاصك الخدمة اللي خدمتيها لصق فيها. انا تنقول لك من هنا خويا، اختي، الخدمة الاولى اللي خدمتي فيها ما حدك باقي كما تنقولوا خضر، الصق. احمد الله بانك لقيتي خدمة ولصق. ضربت لصقات تما ما نتفاكش. كما قلت لك، نبقى فيما فيق الصباح نتفكر داكشي اللي داز عليا في المغرب، وشنو كاين في المغرب، وشنو باغي نوصل ليه، داكشي اللي باغي نوصل ليه، داكشي نكتبو في كتاب ولا ورقة ونعلقو حدا قدام راسي باش نفيق، مع نفيق نشوف ديك الورقة ونتفكر داكشي اللي داز عليا وداكشي اللي باغي نوصل ليه، باش نوض بواحد النفس، نوض ما عرفت شنو باغي نصنع. اما تقول لي يا خويا ضربت في هاد الخدمة اخويا شهر ما عجباتنيش اخي، كيف تيغوتوا عليا، راه غير غوت عليك حيت انت جاي لبلادو، راه بالسيف ما يغوت عليك باش يرجلك، حيت كون كنتي كتخدم وكتخدم قاد وكتخدم داكشي ال poste اللي عطاك خدام فيه مزيان، علاش غيغوت عليك؟ اقسم لكم بالله ما يغوت عليك شي واحد. الا يجيو هما يعطوك واحد الفيتامينات، هما يجي يعطيك فيتامين، يعطيك قهوه، يعطيك كارو، يعطيك اللي بغيتي، هادشي يشوفك خدام. اما باش تبقى تنقز من هاد الخدمة لهاد الخدمة لهاد الخدمة وتقول راه ما كاين ما يدار، وراه انت اللي فنيان، انت اللي عيان. انا نعطيك قاصح، ما نكذب عليك ما ننافقك ما والو، انا نقول لك غير الصراحه، تقبلها ولا ما تقبلهاش، ولا سب ولا قول اللي بغيتي. شحال من واحد تيهضر معايا تقول لي اخي عبد اللطيف وهادي وكذا، واصبر وانت جاي على واحد الهدف، عندك base، عندك واحد ال plan جاي عليه، وخاصك تقاتل وتثابر باش توصل لداكشي اللي بغيتي. راه كانوا الدراري تما اقسم لكم بالله وصلوا ديال بصح، هذا رجلو، هذا معاق مصري معاق، الحرقة اللي دار فكر تقاتل وهادو وصوب صندوق ديال السيراج ولا كيسيري. دابا راه يسر عليه الله ولا بخير، دابا ولات عندهم كساره تيصدر اجزاء ديال السيارات من كوريا. هذا عرج دار صندوق بدا كيسير عباد الله الصبابط، ما قدرش يجلس. وعاد انت اللي عندك 22 عام 24 عام في عمرك، بالصحة عطاك الله، عطاك الله كلشي، وما تقدرش تضرب تماره، راه حشومه. ووالديكم مخلصين عليكم زبالة فلوس وانت تعرف تخسرهم، تعرف غير تشهى وتاكل اللي بغيتي وتبقى تدور في الاخر تقول ما كاين ما يدار. وخدم وكون راجل وضرب تماره وعري على كتافك، ولكن ما قلت الساعة ما كتوقفش على النهار اللي خدام فيه انت كضرب فيه التماره ولا الشهر، الساعة راه كدور، ولكن الا صبرتي راه غتدور عليك العام وما قدرتي واحد الحاجة. ومن هاد المباراة تنقول لكم العام الاول العام الثاني ما درتي والو وضعتي، ضعتي اخويا اختي، ضعتي ما درتي حتى شي حاجة في حياتك. العام الاول واخا قلت لك باقي خضر، الا ما لقيتيش خدمة وتقاتلتي والخدمة اللي شديتيها وبقيتيها وجاب لك الله ما صبرتيش فيها وما تقاتلتيش فيها، راك بربي الا درتي شي حاجة. تقول لي نتعلم اللغة، وبقى تتعلم اللغة وعمرك كيطير، في الاخر نهار يشدوك يقول لك يلاه سير بحالاتك لبلادك. وشنو درتي؟ اشنو درتي؟ درتي والو. هادشي هنا عاد تمرض ديال بصح، وعاد يشدك الاكتئاب ديال بصح، وعاد داك الشيء اللي انت كنتي خايف منه وباغي تنقذ منه غترجع ليه بال double بال triple، غترجع لداك الشيء وغتزيد تمرض. ولهذا فكر كما قلت لك، كتب ورقة، كتب شي حاجة حطها قدام راسي، نبقى نفيق نبقى نشوف فيها باش تحفزني، وناخذ les protéines وناخذ هادي ونحطهم حدايا ونوض اخوتي. حسيت براسي ماشي هو داك، نضرب les protéines، نفطر مزيان، نضرب les protéines ونخرج للخدمة، تحزم ونخرج نقول ها انا كاين، ها انا دا، ها انا كاين باغي نخدم، وشوف كيفاش غيتعاملوا معاك. ابربي تيحطوك فوق راسهم، اقسم لكم بالله اخوتي الا ما يبقاو يعبدوكم دوك الناس، يعرفوكم باغيين تضربوا تماره وكتضرب تماره وكتقاتل معاهم، وكاين ما كاينش بربي ما يخصك شي خير، وبربي ما يخصك شي خير معاهم. وهادشي علاش نقول لكم اخوتي، اللي عنده شي تفكير اخر ولا اللي عنده شي plan اخر في راسو باش يمشي لديك البلاد ويقول غنلقاو وغنهادي وغنبقى يبقى يحماق ويبقى يبلاني ويخطط راسو ويبقى سميتو داكشي، كان انا يهلك من هذا المنبر ما كاينش منه. كاينه حاجة وحده هي تماره، غتمشي غتعري على راسك، غتمشي تخدم، تمشي تبين، تضرب تماره، تمشي تخدم. كاين شي حاجة سميتها ندبر ولا ندير داكشي، نساه. ملي يكون عندك الفلوس وتوقف وتكون راجل، ديك الساعة دير اللي بغيتي، ديك الساعة عطا الله ما يدار. ولكن ملي تمشي اخويا لديك البلاد وتدخل ويسهلك الله وتلقى غير خدمة كيف ما كانت. انا راه قلت لكم فاش دخلت خدمت في مكسره ديال الطوموبيلات والثلج والبرد، مشيت في شهر 11، الثلج والبرد والهواء الطلق، ما كاين لا سقف لا حتى لعبه، والثلج يطيح عليك، وتنفصلوا الطوموبيلات، والسروالي في الصباح ملي تنبغي نلبسو تنلقاه حجره قاصح، وتنسخنو حتى كيتطلق وعاد تنلبسو. يديا كاملين تمسكو واخا اللي كاع بربي تيديا قلت لكم تنحس بيهم، وهكاك تنسخن وتنهدي وتنخدمو وتنسخنو الحمد لله ضربنا 4 شهور في ديك الخدمه، تحسيت براسي راه واحد البركة عندي في جيبي اللي تكفيني نجلس عام. وعاد قلت نمشي نقلب على خدمة اخرى، ومن بعد مشيت خدمت في الدجاج عاوتاني، خدمة ديال بصح، تماره ديال بصح، الليل، وكنخدم غير بالليل والثلج والبرد والريحه خانزه وفي الكواره وتماره ديال بصح، نشارجيو 14 كاميو، 15 كاميو، 20 كاميو في الليله، فهمتوني؟ ومهم تماره كحلة. ولهذا تنقول لكم اخوتي ما كاينش شي حاجة سميتها عيش، شي حاجة سميتها تماره. قاوم اصاحبي، راه كما تنقول لكم les فيتامينات كذا هادي عطا الله. غنمشي انا ما نبخلش على راسي 300 درهم، غنمشي لل pharmacie نقول له عطيني protéines، les vitamines، ونشوف هما شنو كيشربوا شنو هادي ونحطهم حتى انا حدايا. راه الناس القدام اللي تما هاد الهضرة اللي تنقول هما راه عارفينها، ما كاينش تما شي كوري ما كيشربش les vitamines و les protéines باش يخدم ويضرب تما، وباش ما يقولش شي واحد عطيني، حيت هما تيخدموا. وملي كتشوف واحد في عمرو 65 عام ولا 60 عام ولا 50 عام واش يضرب معاك تماره، وكتلقاه قبل منك في الشركة واقف تا ينقي بحال تقولي ما فايقش، هو اصلا ديما فايق، هو ما تتبانش ليه في وجهه بانه عاد فاق، تيبان لك مبشور ناشط مع راساتو. وانت اللي باقي صغير كتجي كتحس بضعطه، ما كتوصل للشركة ما شنو. وديروا النفس اصاحبي، ديروا النفس وبينوا الا بغيتي توصل. الوقت تيطير، نتوما راه عارفين الوقت تما راه كيطير، العام بحال الشهر. ولكن اخويا اختي الا صبرتي وضربتي تماره راه غتوصل. راه واحد الوقيته بنادم ما كانش الخدمة وتيهز لافيته تيكتب فيها انا اجنبي باغي نخدم، الله يجازيكم بخير، ولا تنشكركم، ولا شي واحد يقلب لي على خدمة انا باغي نخدم. وتيمشي كل جمعه والسبت تيمشي للشوارع اللي تيعمرو تما فين كاين les discothèques والمطاعم والتخربيق، وتيهز ديك اللافتة تبقى يدور بها. حيت ديك القناة اخوتي تيكونوا فيهم كل ال week-end تيكونوا فيهم les boss، الناس اللي خدامين في الشركات، اللي عنده شركه، كلشي كيجي تما كيسهر تياكل ويشرب ويضحك مع راسو ويشرب وتيمشي. الا شافوك هذا النهار وعارفينك اجنبي هازك اللافتة، وهما عارفين قراو بالكوريه بانها فيها انا باغي نخدم، الله يرحم الوالدين والله يجازيكم بخير، اللي شي واحد يشوف لي خدمة هاد السيمانة وهاد السيمانة الجاية والسيمانه الجايه، يقولوا هذا مسكين باغي يخدم. ضروري واحد من ديك 100 ولا 200 ولا 1000 ولا 2000 غادي يسولك، غيناقش معاك، حيت هما فيهم طوب وحجر. كاين الناس اللي عمر لهم الدار، اقسم لكم بالله من الزنقة ما كاين لا بيرو لا والو، يشوفك تبقى فيه والله تيخدمك، وفي ال noir يخدمك بلا ورقة بلا حتى لعبه يخدمك، اقسم لكم بالله. ولكن خصهم يعرفوكم بانكم باغيين تخدموا، حيت la plupart ديال الناس تيمشيو فنيانين، تيخدم 10 ايام 15 يوم تيهرب وتيقول لهم باغي فلوسي. يعني هما تيقولوا شو هذا العربي هذا ما فهمناش شنو باغي، وانت ما خدمتيش وباغي فلوس. ولهذا خوتي صبروا، هي صبروا صبروا les protéines والمسائل، ونوض الصباح كما قلت لكم واحد الورقة نكتبها ونحطها قدامي نبقى نشوف فيها كل نهار باغي نخدم. انا غنوض غنخدم، عندي امي عندي كذا كيتسناوني، ولا عندي كذا، ولا عندي واحد ال base، ولا عندي واحد ال plan في عقلي، ولا عندي كذا، باغي نوصل لداك الشيء، ونبقى نفيق الصباح ندير فيه غنتفكر داك الشيء كامل ونوض نخدم. استغفر الله العظيم. والله اخوتي سمحوا لي تنهضر معكم هكا، لانني مؤخرا جاوني شي ميساجات وجاوني شي اوديوات من عند شي ناس تما، بنادم باغي يرجع، بنادم ما قدرش، ما فهمش شنو غيوقع لك اصاحبي، غيقطعوا لك رجليك، غيمشي لك راسك، شنو غيوقع لك؟ بالعكس راه الخدمة كتصحح، الخدمة كتوقف، الخدمة كتردك راجل، الملامح ديال وجهك كيتبدلوا بالخدمة، وبربي تيتبدلوا لك الملامح. ولهذا خوتي نعلو الشيطان وصبروا وضربوا تماره. راه كلشي غيفوت، راه كلشي غيفوت، راه غترجع لبلادك غتبقى غير جالس. شنو غدير؟ كون كنتي غدير كون كاع ما تمشي لتما كاع اصلا نتايا من الاول، كون درتي في بلادك قبل ما توصل لتما. ولهذا خوتي من هذا المنبر تنقول لكم صبروا، خدمة راه عباده، وراه كلشي كيفوت، راه الساعة ما كتوقفش على ديك النهار ولا ديك الشهر كما قلت لكم. وبنادم لا صبر راه غيوصل، ما صبرتيش اخويا راه غترجع لهنايا لأسوأ حاله اللي كنتي فيها. ولهذا صبر بحدك في ديك البلاد، كيقدروا الخدمة وتيقدروا بنادم اللي باغي يخدم، وال salaire زوين. ولا صبرتي اخويا غتوصل، ما صبرتيش غتجي هنا كما قلت لك غتدمر. يلا خوتي سمحوا لي الا خرجت شي كلمة ما عجبتكمش، ما تنساوش اخوتي تبارطاجيو like و اللي جديد يتابونا بلا ما نبقى نقول لكم هادشي. انا اقسم لكم بالله تنقول لكم هاد الهضرة من القلب، اللي بغى يتقبل يتقبل، اللي ما بغيش يتقبل شغلو هذاك، ما تتسوق حتى شي واحد. اللي بغى يعير يعير، واللي بغى يضحك يضحك. تنهضر لواحد الناس اللي هما بحالي واللي والديهم تيتقاتلوا على ودهم وتقاتلوا على ودهم باش يوصلوا لهم واحد الامانة او واحد البركة وصلوها لهم باش يعطيوها لهم باش يمشيو يخدموا ويكونوا راسهم، حيت عارفين هاد البلاد ما فيها والو. ولهذا خوتي اللي حبابي اللي كيقدروني تيسمعوا ليا وعارفين اني تنهضر معاهم من قلبي، صبروا صبروا اخوتي، تنقول لكم هذا المنبر صبروا صبروا، راه الا صبرتي ان شاء الله راه ربي غيسر لك. وراه كما قالوا لك الناس اللي الصبر مفتاح الفرج. صبروا اخوتي، راه اقسم لكم بالله من بعد ان شاء الله غتصبروا، غتولوا تقولوا عبد اللطيف خومان راه الهضرة اللي قال راه كلها صحيحه او حقيقية او صريحه. واقسم لكم بالله تنقول لكم راه من قلبي، بغيت نحفزكم، بغيت نخليكم باش تصبروا، راه كلشي كيفوت، فهمتوني؟ كلشي كيفوت الخوت، اقسم لكم بالله كلشي كيفوت. وراه نهار غتسدك الفلوس ونهار دير واحد ال compte عامر وتولي غتنسى تما راسك، غتنسى تما. وديك الساعة الا جيتي لبلادك غتجي معزز مكرم، مشاو دار، مشاو وجاب، مشاو ترجل، مشاو بين، فهمتوني؟ وديك الساعة الا شي حاجة من الكماليات راه مرحبا بها، جاب الله شي بنت الناس ولا اختي جاب لك الله شي ولد الناس ولا دبرتي في شي لعيبة ولا الله يعاونك. ولكن ال base هو خدمة، الهدف الوحيد يدور في عقلك او في المخيله ديالك او قدامك او في البلانات ديالك هو الخدمة. دير اخو هذا ال plan او دير هذا الهدف، خدم بالعربية، خدم على كتافك، موت، كون معاهم الحجر، موت معاهم. كلشي كيفوت، كلشي كيفوت. سولني مجرب ما تسولش الطريق، اي حاجة كتفوت، اي لعبه كتفوت في الدنيا، حتى حاجة ما دايمه. حنا غنموتو، فهمتوني؟ حنا غادي نتقادر، كلشي غتولي سميتو مرحوم. ولكن اخويا خاصك حيت الدنيا بالفلوس، عندك الفلوس كتسوى، ما عندكش موت. نتوما عارفين هذا المغرب هذا. ولهذا اخويا اختي، ما حدك باقا تما او ما حدك انت باقي تما، هاد الهضرة ديرها حلقة في ودنك وخليها، وفين تمرض ويطلع لك الدم رجع لهاد الفيديو ديالي وتصنت ليه، وربما يزعزع فيك شي حاجة، وربما يحرك فيك شي لعيبة، فهمتوني؟ وتقول الدري هذا ولا السيد هذا ولا المهم شغلك هذاك، قول اللي بغيتي. راه تيقول لي الصراحة صبر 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 صبر، الا ما صبرتيش راه ما توصلش. السلام عليكم.